سأحدثكم بقصة عجيبة جدا قرأتها لابن الجوزي رحمه الله، إما في المدهش أو صيد الخاطر، نسيت الآن، لكن عنوان القصة بقوله الخيرة فيما اختاره الله. عنوان القصة الخيرة فيما اختاره الله. يقول ابن الجوزي إن رجلا من الملوك ملك كان يأكل فاكهة فجرح يده فسال الدم، جرح يده بالسكين خطأ فسال الدم. له وزير صالح كل ما يقع أمر في الدولة قال الخيرة فيما اختاره الله، كأنه يسلي الملك. فلما جرحت يده وسال الدم قال الوزير، جاءت الكلمة، قال لا تخاطب من إذا قال فعل، فقال الخيرة فيما اختاره الله. فوضع السكين الملك قال تقطع يدي ويسال الدم وتجرح والخيرة فيما اختاره الله، جردوه من منصبه. ثم أمر به إلى السجن، وهو يساق إلى السجن تدرون ماذا قال؟ قال الخيرة فيما اختاره الله، لا زال على هذا المبدأ. الشاهد خرج الملك في رحلة قنص صيد، وتعرفون من تتبع الصيد غفل كما قال عليه الصلاة والسلام، ينسى نفسه. ترى بعض اللي يصيدون اليوم ينسى أن معه ماء ولا أكل زادا، يتتبع الصيد فيغفل، حتى دخل حدود قوم مجوس يعبدون النار، وكان عندهم عهد أول داخل يقدم قربان للنار. جاء من حظ الملك، مسكوه وجردوه من ملابسه وشارف الملك على النار، فوجدوا الجرح في يده. قال إن هذا به عيب ولا يصلح أن يقدم قربانا لآلهتنا، فأطلقوه. أطلقوه بسبب الجرح، لأن حتى إذا أردت أن تقدم قربان لله أضحية لابد أن تكون سليمة من العيوب، لها مواصفات معينة. قالوا هذا فيه عيب لا يصلح أن يقدم قربان لآلهتنا، فأطلقوه. الجرح الذي جزع من وقوعه سبب في نجاته. خرج وعاد إلى الآن أحب الناس إلى قلبه الوزير، لأنها صاب الكلمة جاءت واقعة، فقال علي بالوزير. فيوم خرج الوزير من السجن قال له الملك والله لقد علمت أن الخيرة فيما اختاره الله في أن جرحت يدي، فما الخيرة التي اختارها الله لك في أن ساقوك إلى السجن؟ قال لو كنت معك لأخذوني مكانك. يعني هو سليم معافى الوزير ويذهب مع الملك، قال لو كنت معك لأخذوني مكانك. هذا واقع، هذا فقط مشهد يدل على أن كل ما تصاب به لا تهتم، لا تحمل هما في قلبك، ليسعك الرضا، ليسعك التسليم بما قدره الله جل وعلا وقضاه. ترى حتى لو لم يكن لك عوض في الدنيا للمصيبة التي ابتليت بها أو الهم الذي جاءك، فأبشر بالعوض الذي تكفل الله به في الآخرة، جزاء صبرك ورضاك.